لكم في فيديو جديد. اهلا حبايبي، رجعت لكم في فيديو جديد. لا تنسونا بال like والدعم الخرافة مالتكم، واشكركم على اول فيديو نزلته اللي هو جاب هواي عدد. اشكركم جدا جدا يا اساطير. وان شاء الله اليوم هذا هسوي غرفة الاساطير، مو بهاي الحلقة، بالحلقة الجاية اللي هتجي طبعا. واشكركم على دعمكم الخرافي، واشكركم على 4 هذا مشتركين. طبعا احنا بعدنا ما واصلين، انا جديد القناة. اشكركم جدا جدا، واظل استمر اني بلعبة ماينكرافت. Oh yes girl. وانا هستمر على هاي اللعبة اللي هي اسمها ماينكرافت، واظل انزل لكم فيديوهات حلوة وجميلة، واتمنى توصلوني حلمي اني اشوف ال10 مليون ونكمل على حلمنا ان شاء الله. و bye bye، bye bye.